واش بصح اللاعب حمد الله هو اللي عطاك الفلوس باش حليتي؟ والله الا عرفت كتسول السؤال. بصح هذه القضية ولا لا؟ اه، اولا هذاك السيد ما عمري نسى خيرو، لان كنت في واحد الفترة قبل ما يطرى لي مشكل ونتشد وهذاك الشيء، كنت هضرت معاه في انستغرام، قلت لي: خويا، الله يعطيك الخير، راه شنو وقع لي، بغيت نمرت. صراحة عطاني نمرتو. قلت لي voilà، عيطت لي، قلت لي: شوف، نهضر معاك خويا، واخا ما كنعرفكش بزاف، و vraiment ما كنعرفوش بزاف، كنا كنهضر في انستغرام، راك عزيز عليا، انت عزيز عليا، فهمت؟ عندي مشكل كذا. درت هذا، درت هذا الشيء، غلطت مع سيدي ربي، درت الحرام، درت طق طق طق. تسمع ليا. قال لي: دابا شنو خاصك؟ قلت لي: voilà، ها شنو، صافي، انا غادي نشوف شنو غنقدر ندير. بحال هكا دازت واحد 10 دقائق وصيفط لي message في واتساب، قال لي: حمزه، نسولك سؤال واحد، شوف باش تعرف الناس كيفاش تفكر اصاحبي. قال لي: واش الفلوس اللي عطيتهم لك، واش غتخلص بهم شي حاجة حلال ولا حرام؟ قلت لي: الحرام حيدتو شحال هادي، عام باش حيدت الحرام. قلت لي: راه بقى ليا مع الناس، مع les fournisseurs، هذا عطيني الثلاجه، هذا عطيني فهمتي زعما؟ matériel. matériel. ما جاوبنيش على ال message. كنت عيط لي، انا باقي عاقل، نهار الاربع، هو دار معايا الجمعه، عيط ليا. قسما بالله خويا موحد الى الجمعة عيط ليا: الو، السلام عليكم، عطيني النمرة ديال la carte nationale ديالك، النمرة ديال ال passeport، طق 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 طق، صيفط لي ال reçu، صيفط لك الامانه، سير حل المشكل ديالك. شحال عطاك؟ المهم راه عارفين الناس. 40 مليون. نقدر نقول لك شوية اكثر كاع. والله يجازيك بخير.